بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وصفتنا النهاردة هتبقى بريوش، بس البريوش بتاعنا هيبقى بالدقيق الأسمر والشوفان. زي ما انتم شايفين كده قد ايه هش وطري جدا جدا. كمان الزبدة اللي فيه قليلة، مش زي البريوش التاني اللي بيتخنى ومبيبقاش عارف يروح فين، فبيخلي البطن تكبر وبيتوزع بقى في كل جسمنا. شايفين قد ايه هش وطري، بجد تحفة وطعمه حلو قوي ومشبع. يلا بينا نشوف الوصفة هتبقى ازاي سهلة. اول حاجه في المقادير معايا معلقه كبيره مليانه من الخميره البيره او الخميره الجافه، بضيف لها كوبايه من الحليب الدافي ومعلقتين كبار من السكر الدايت وبياض بيضه. صفار البيضه هاخده على جنب، هحط عليه نسكافيه، شويه نسكافيه صغيرين بدوبهم في ميه او حليب، وكمان رشه فانيليا، وهضيفهم عليه واقلبهم. ده هيبقى للوش، هدهن بيه وش البريوش بعد ما بيخمر. بقلب كويس المزيج، وبعد كده بضيف معلقة كبيرة من الزيت، معلقة كبيرة من الخل، وبقلبهم كويس، ورشة من الفانيليا هتخلي لي ريحة البريوش وهو بيتخبز رائع، وهتخلي ده كمان طعمه حلو. هضيف كوباية من دقيق الشوفان، وهضيف كمان كوبايتين من الدقيق الأسمر، وهبدأ أشوف عجينتي هل محتاجة تاني ولا لأ. لو الدقيق الأسمر عندكم القشرة بتاعته كبيرة انخلوه، ورشة ملح صغيرة، وهبتدي أقلب. أنا لسه محتاج معايا لذيذ جدا. هبدأ اخد نص كوباية من الدقيق الأسمر، وهضيفها شوية بشوية علشان أشوف العجينة هتاخد معايا قد ايه. أنا خدت معايا نص كوباية كلها. بديكوا دايما وصفات سهلة ومرنة تقدروا تتصرفوا فيها. لو هي قاسية شوية تديها السائل، لو هي طرية قوي بتزوديها الدقيق. فإن شاء الله يعني سهلة عليكم مش صعبة. هبدأ ألمها كده، وبعد كده هبدأ أنزلها على السطح اللي هشتغل عليه عشان تبقى سهلة عليا، لأن أنا محتاجة أحط لها دلوقتي معلقة كبيرة من الزبدة متقطعة صغير، معاكي من معلقة لمعلقتين، وهبدأ أعجنها. في البداية هتحسي إن العجينة بتتقطع وباظت وساحت، بس هي مش تبقى كده خالص. هي بس مجرد ما الزبدة تندمج مع العجين هتبص تلاقيها حلوة جدا في ايديكي. بصوا بقت عاملة ازاي. هديها رشة من الدقيق واحاول المها، اعجن فيها كويس قوي لحد ما خلاص ملاقيش اي اثر للزبدة، ده ضروري. خلاص هو ده حصل دلوقتي. هديها بقى رشة من الدقيق، وهبدأ ألم العجينة من على السطح علشان أي حاجة ملزقة كده تتلم. دلوقتي هبدأ أعجنها إن شاء الله لمدة 10 دقايق. لازم، لأن بص العجينة مش حلوة، فلازم تتعجن كويس جدا علشان الجلوتين يشتغل فيها، وكمان تبقى ناعمة وشكلها حلو. زي ما انتم شايفين هيبقى شكلها بالمنظر ده. هسيبها ان شاء الله تخمر لمدة ساعة على الأقل. بعد ما خمرت هبدأ ان شاء الله اقطعها آه، بالحجم اللي انتوا عايزينه. انا هنا هعملها 30 جرام، من 30 ل 50 جرام. نحاول ما نزودش عن كده علشان ما نبقاش في القطعة الواحدة اخدنا كمية كرب كبيرة. خلاص انا عرفت الحجم قد ايه. هبتدي بقى مش هوزن، هقطع بنفس الحجم دوت، واعملها كور ورشة دقيق، وهسيبها ترتاح، وبعد كده هبدأ اشكلها. بغطيها طبعا وانا بشتغل علشان الوش بتاعها ما يشققش وينشف معايا. اول حاجة هعمل شكل الفيونكة. هبدأ اخد قطعة العجين وهفردها دايرة، مش كبيرة ومش رفيعة. هديها مسحة صغيرة من المية، وهتنيها اتنين بالشكل ده، وهبدأ اقطعها على شكل 3 مثلثات متساويين الحجم. وهاخد اللي في النص، المثلث اللي في النص، وهرجعه لورا كده. بقى شكل الفيونكة عندي سهلة جدا. نعمل كمان واحدة. بفردها على شكل دايرة، ما تكونش رفيعة، ما تكونش الدايرة كبيرة.
لازم وانتوا بتفردوا العجين بعد ما تفردوه خلاص ترفعوه من على السطح اللي لازق فيه عشان تريحوه. ده ضروري جدا جدا. خلاص كده زي ما انتم شايفين عملنا نفس الخطوات، 3 مثلثات، والمثلث اللي في النص بنرفعه لفوق نتنيه لورا. هنعمل كمان شكل هو الضفيرة. هنقسم الكورة العجين على 3 قطع متساويين، وهنعملهم رولات كده رفيعة شوية، وهنبدأ نحطهم جنب بعض بشكل طولي عشان نضفرهم. بنبتدي نضفر، واخر العجين بنضغط عليه وبننزله لتحت، والشكل دوت مش لطيف، فبنبدأ نضفره برضو مظبوط. هنعمل كمان شكل هو هيبقوا 2 بس، هيبقى يعني الضفيرة 2 مش ثلاثية زي التانية. بعد ما ببرمها كده ببتدي أبرم ايد ورا وايد قدام، وبعد كده بمسكها لفوق وهي بتتلف على نفسها وتبقى بالشكل ده. بقفل برضو طرف العجين من تحت وبتنيه. هنعمل كمان شكل، والشكل دوت هو الحلزون العادي جدا اللي معروف بالبريوش. هنحشيه زبيب، تقدروا تستغنوا عنه، بس طبعا احنا عارفين ان الزبيب دايما ليه علاقة قوية بالبريوش. مش هديله كتير، وهبدأ اقفل عليه بالشكل ده، وهلفها رول شوية وهلفها. اهم حاجة اخلي الفتحة من تحت علشان ما تفتحش معايا. هنعمل كمان شكل هو برضو الحلزون، بس هنعمل 2 مع بعض وكل واحدة في اتجاه مختلف عن التاني. بنرفع بس الرول بتاعنا شوية، وهلف نصها في اتجاه ونصها في الاتجاه المعاكس ليه. خلاص كده عملنا الاشكال كلها. هبدأ ان شاء الله اغطيها واسيبها تختمر لمدة ساعة على الاقل. بعد ما بتختمر ببدأ ادهن وشها بخليط الصفار البيضة بالنسكافيه بالفانيليا. وهبدأ يعني انا هعمل بس 3 منهم بسكر الفاكهة وتقدروا تستغنوا عنه. وهدخلها ان شاء الله فرن سابق التسخين على درجة حرارة 240. لازم الفرن يكون محقق درجة الحرارة دي، يعني قبلها ب10 دقايق، لمدة ربع ساعة. زي ما انتم شايفين كده بعد ما خرجته من الفرن لسه طالع على طول مولع سخن جدا. بصوا طري ازاي، طري جدا. طبعا انا هغطيه عشان يحفظ الطراوة بتاعته دي وما ينشفش من الهواء. كده بعد ما سبته خلاص بيرد تماما وهدي. بصوا الاشكال شكلها حلو قوي ازاي. بصوا المهم ان هو طري وطعمه حلو قوي قوي، والعجينه من جوه هشه كده. بصوا عامله ازاي، بجد تحفه تحفه، وطعمها حلو والقطعه منهم مشبعه جدا جدا. وكده احنا مخدناش دقيق ابيض، مخدناش دهون كتير، وفي نفس الوقت استمتعنا بطعم البريوش الحلو. يا رب الوصفه تكون عجبتكم ونالت رضاكم. استنونا ان شاء الله في وصفات تانية كتير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.